간장 공장 공장 장장. 네가 그린 기린 그림은 다시 서울특별시 듣고 허각 과장 허과장. 와우, 잘했어. 안녕하세요. 전 해바입니다. 여러분 건강하게 잘 지내고 있나요؟ أتمنى إنكم تكونوا بخير وصحة وسعادة. درس اليوم خفيف ولطيف ومهم جدا جدا. راح نتعلم فيه 5 طرق لتحسين نطقنا باللغة الكورية. هذه الطرق جربتها بنفسي وفادتني جدا وحسنت من نطقي للغة الكورية، خصوصا إنه في هذه اللغة توجد حروف نطقها قريب من بعض. 시작해볼까요? هيا بنا. الطريقة الأولى لتحسين النطق باللغة الكورية هي التدرب على نطق حوارات من المسلسلات والأفلام الكورية. هذه الطريقة تساعدنا أولا على معرفة نبرة الصوت المستخدمة باللغة الكورية، ثانيا طريقة تقسيم الجمل والعبارات أثناء التحدث، ثالثا تحسين نطقنا للمفردات الكورية. طيب كيف نطبقها؟ نقوم باختيار مقطع صغير من مسلسل أو فيلم كوري، مقطع صغير، اتفقنا؟ ونكتب النص الذي يقوله الممثلون في المقطع، ثم نبدأ بتقليد الممثلين، نفس النبرة، نفس طريقة التحدث، ونكرر لحد ما نشوف إنه أدائنا صار مقارب لأدائهم. مثال على هذه الطريقة هي فقرة التعلم من المسلسلات الكورية الموجودة في حسابي على الانستغرام. 이 푸누는 없는 푸누이니 확인하시고 다시 재미없는데 은초발. 그냥 도와주러 왔다고? 근데 도움이 됐나 잘 모르겠어요. 도움 됐어요. 나도 오늘은 피곤하니까 내일부터 공부해야겠다. 야! 고3이 내일이 어딨어? 어긴 사람 방에 와이파이를 한 달 동안 끊겼습니다. 잠시만요. وايفايو؟ هذه الطريقة ساعدتني في تحسين نطق اللغة الكورية بشكل كبير، وأيضا تعلمت خلالها الكثير من المفردات الكورية الجديدة. هذه الطريقة ممتعة جدا تستحق التجربة. الطريقة الثانية في تحسين النطق باللغة الكورية هي المبالغة في نطق الكلمات والجمل الكورية ونطق كل حرف بوضوح تام. عند بداية تعلمنا للغة الكورية نحاول ما ناكل الحروف والكلمات الكورية أثناء التحدث. خلونا نشاهد مثال على ذلك. 가, 캬, 거, 겨, 고, 교, 구, 규, 그, 기. 좋아요. 자, 다음은 디귿 갑니다. 다, 갸, 더, 겨, 도, 교, 두, 듀, 드, 티. 잠깐만. قصة هذا المشهد اللي شاهدناه إنه هذه الفتاة تريد أن تصبح مراسلة، وكان نطقها للحروف الكورية غير واضح، لذلك ذهبت وأخذت دروس في تحسين النطق ومخارج الحروف. طبعا المشهد معمول بطريقة فكاهية، لكن الطريقة مفيدة جدا في تحسين النطق الكوري، وجربتها بنفسي وساعدتني على تحسين النطق. كيف نطبق هذه الطريقة؟ نختار نص كوري من أي مكان ونبدأ بقراءة النص بشكل بطيء جدا، وننطق كل حرف من مخرجه الصحيح، ثم نعيد القراءة بشكل أسرع، وهكذا حتى نتقن النص تماما. الطريقة الثالثة لتحسين النطق باللغة الكورية تسجيل الصوت عند التحدث أو القراءة، ثم الاستماع للتسجيل وملاحظة طريقة النطق للكلمات الكورية. عند بداية تعلم لغة جديدة العقل يكون مشغول بالتركيز على نقاط كثيرة في وقت واحد، مثل التركيز على نطق الكلمات، نبرة الصوت، قواعد اللغة، تذكر المفردات الجديدة وغيرها من الأشياء. لذلك لن نستطيع ملاحظة أخطائنا عند التحدث وممارسة اللغة إلا إذا كان معنا مدرس يراجع كلامنا، وأعتقد أنه أغلبنا يدرس اللغة بمفرده. لذلك تسجيل الصوت أثناء التحدث والقراءة راح يساعدنا بشكل كبير على ملاحظة أخطائنا وتصحيحها. كيف نطبق هذه الطريقة؟ نقوم باختيار نص كوري قصير من أي مكان، ثم نبدأ بتسجيل صوتنا أثناء القراءة، وبعدها نستمع للتسجيل ونركز على أخطائنا ونقوم بتصحيحها. نستطيع أيضا نسخ النص الكوري في ترجمة جوجل والضغط على زر الاستماع لنسمع طريقة نطق النص الصحيحة، ونلاحظ أين الخطأ الذي قمنا به في التسجيل ومراجعته. هذه الطريقة راح تساعدنا أيضا في معرفة مدى التحسن في اللغة الكورية لما نرجع نسمع تسجيلاتنا القديمة ونقارنها بالتسجيلات الجديدة، ونشوف كيف تحسن نطقنا مع مرور الوقت. الطريقة الرابعة في تحسين النطق باللغة الكورية هي تسجيل الصوت في ترجمة جوجل. كيف يعني؟ في ترجمة جوجل في أيقونة ميكروفون صغيرة، إذا ضغطناها نستطيع تسجيل صوتنا، وراح يقوم المترجم بكتابة الصوت بالحروف. إذا كان نطقنا واضح وصحيح راح يكتب الكلمة التي قصدناها، أما إذا كان نطقنا غير واضح فقد يكتب كلمة أخرى. هذه الطريقة ساعدتني كثيرا في تحسين نطق الحروف الصوتية مثل أو. تعالوا نطبقها مع بعض. أولا نختار كلمات كورية متقاربة في النطق، ثم نضغط زر الميكروفون في الترجمة، ثم نبدأ بقراءة الكلمة بصوت عالي ونشاهد ماذا كتب في الترجمة. إذا كانت نفس الكلمة التي لدينا إذا قراءتنا صحيحة، أما إذا كتبت كلمة مختلفة إذا يوجد خلل ما في نطق الكلمة ونكرر المحاولة.
고기, 고기, 거기, 거기. 커피, 코피. جربوا هذه الطريقة مع مفردات أو جمل كاملة راح تفيدكم كثيرا. الطريقة الخامسة والأخيرة وهي أصعب طريقة، التدرب على نطق عبارات تملنوري. تملنوري أي عبارات لاويات اللسان أو tongue twisters، وهي عبارة عن جملة فيها كلمات متقاربة في النطق ومخارج الحروف وتتم قراءتها بسرعة حتى ندرب اللسان على النطق بشكل واضح. أعتقد معظمنا سمع مثل هذه العبارات في فيديوهات يوتيوب أو الدراما الكورية، وهي بالعادة تكون جمل صعبة النطق حتى على بعض الكوريين. هذه الجمل موجودة بكثرة في الإنترنت، ممكن تكتبوها عندكم تتدربوا عليها، راح تساعدكم في تحسين نطقكم للغة. طبعا ما في داعي نقرأهم بسرعة، هدفنا فقط هو تحسين نطق ومخارج الحروف. بعد ما نتقن ذلك ممكن نتدرب على السرعة في الكلام أو القراءة. تعالوا نجرب معا قراءة بعض هذه العبارات. طبعا أنا طبعت بعض هذه الجمل هنا في هذه الورقة، راح نتدرب على قراءتهم مع بعض. بسم الله. 간장 공장 공장장장. 간장 공장 공장장은 장 공장장이고 된장 공장 공장장은 간 공장장이다. 네가 그린 그림은 네가 그린 그림은 못 그린 그림이고 내가 그린 그림은 잘 그린 그림이다. 다시. 네가 그린 그림은 못 그린 그림이고 내가 그린 그림은 잘 그린 그림이다. 서울특별시 듣고 허각과장 헛과장. 와우, 잘했어. 경찰청 졸창살은 외철창살이고 검찰청 졸창살은 상철창살이다. هذا كان درسنا لليوم، أتمنى أني أكون أفدتكم. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا زر الإعجاب والاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات، ولو عندكم سؤال اكتبوا لي إياه في التعليقات. 다음 영상에서 만나요.